السلام عليكم وعلى كل اللي بيشوفونا واهلا بيكم في مطبخ ساسي. ان شاء الله النهارده هنعمل اقراص البطاطس بالجبنه. هي طريقه اجنبيه، ان شاء الله النهارده هنعملها، ممكن نغير فيها شويه. بعتذر جدا عشان بقالي فتره مش بنزل فيديوهات، معلش انا اسفه جدا، كنت تعبانه. يلا نشوف الطريقه. اول حاجه بسم الله الرحمن الرحيم، معايا بطاطستين اتنين حجم متوسط، معلش انا معايا واحده صغيره واحده كبيره. بطاطستين حجم متوسط وزنهم نص كيلو. هبشرهم في المبشره. حطيتها في ميه بس تنزل النشا بتاعتها. حطيت البطاطس في مصفى، اعصرها كويس بايدي. اللي يحب يلبس جوانتي هو بيعصر البطاطس يلبس جوانتي، وممكن تحطي البطاطس في شاشه وتعصريها كويس جدا. اهم حاجه تنزلي الميه منها. هضيف لهم بصلايه مفرومه متوسطه. هي الوصفه الاصليه فيها بصل اخضر، بس انا ما عنديش بصل اخضر فهنحط بصل عادي مش مشكله. انا كان عندي بصل اخضر كتير مفكرتش ابدا اعمل الوصفه، نسيت. معايا 50 جرام جبنه. دي جبنه شيدر مبشوره، ودي جبنه موتزاريلا، او ممكن تعمليها موتزاريلا بس، او ممكن جبنه شيدر بس، او ممكن بارميزان، تشكل يعني. اهم حاجه 50 جرام، يعني حوالي بتاع نص كوبايه جبنه. عشان مش معايا بصل اخضر فانا حابه احط لها حاجه خضراء برضو. معايا فلفل حوالي معلقه كبيره او معلقتين كبار فلفل اخضر، ومعايا كزبره خضراء. هنعلي القيمه الغذائيه بتاعتها شويه برضو. بيضايه، معلقتين كبار دقيق، نص معلقه صغيره بابريكا. لو ما عندكيش ممكن تستغني عنها، ممكن تحطي التوابل اللي انتي تحبيها. ربع معلقه صغيره توم باودر، ما عندكيش توم باودر ضيفي فص كبير توم مفروم. فلفل اسود يعني رشه كده بتاع ربع معلقه صغيره. معلقه صغيره ملح يعني الا شويه، لو احتاجت هضيف لها. اتطلب مني كتير اعمل الاقراص اللي بالجبنه من ساعه ما عملت الاقراص اللي كانت بالبصل. كنت عملت قبل كده اقراص بطاطس كانت حلوه قوي بالبصل، البصل بس من غير جبنه، والحمد لله يعني كل اللي عملها كان انبسط منها الحمد لله. ان شاء الله هنزل لكم الطريقه بتاعت اللي هي بالبصل بس، هنزلها لكم في اخر الفيديو، هتلاقوها على الشاشه. يومها انا قلت هعمل بالجبنه ونسيت، ومن ساعتها بيقولوا لي فين اللي بالجبنه في طاسه حطيت زيت مش كتير، الزيت سخن. اهم حاجه تكوني مهديه النار بعد ما الزيت يسخن، علشان خاطر البطاطس تاخد وقتها في التسويه. ممكن اكبر القرص شويه. عايزه اقول حاجه بس مهمه، القرص تتخنيه شويه، يعني يبقى سمكه تخين ما يبقاش رفيع، لانه عشان لو عملتيه رفيع هتيجي تقلبيه هتلاقيه فشفش منك ومش هيمسك نفسه. شايفين سمكه عامل ازاي؟ لا اتقلبي لا لسه شويه. هشيلها واحطها على ورق مطبخ. بتمنى انكم تشتركوا في القناة عن طريق الضغط على كلمة اشتراك اللي موجودة تحت اي فيديو، ولو عايزة فيديوهاتي توصلك اول باول يبقى لازم كل فيديو تعملي عليه لايك وتكتبي تعليق او تعملي مشاركة، علشان دايما توصلك الفيديوهات نتيجة التفاعل على الفيديو. وان شاء الله المقادير هتلاقيها موجودة تحت الفيديو في صندوق الوصف. صندوق الوصف قدامنا على الشاشة، موجود في الجنب مثلث، المثلث ده تضغطي عليه هيفتح لك صندوق الوصف. في صندوق الوصف هتلاقي رابط الموقع، موقع مطبخ ساسي.
اضغطي عليه هيدخلك على الموقع، هتلاقي الوصفة مقاديرها مكتوبة والشرح كمان مكتوب بالصور خطوة خطوة. لو في وصفة عايزة تعرفيها بطريقتي وكنت أنا عملتها قبل كده، اطلعي فوق في اليوتيوب في مؤشر البحث، اكتبي اسم الوصفة وجنبها مطبخ ساسي، واضغطي انتر، هتظهر لك الوصفة لو أنا كنت عملتها قبل كده. دوقها. ايه أول حاجة نفتحها. طعمها حلو قوي، جربوها. وصفة اقتصادية ما فيهاش لحمة، ممكن نعملها جنب مكرونة تبقى غدا سريع كده، وكمان تبقى حلوة للأطفال. بتمنى البطاطس تكون عجبتكم النهاردة، مستنية تعليقاتكم واعجاباتكم على الفيديو ان شاء الله. وما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير واشتراك في القناة. كانت معكم ساسي من مطبخ ساسي مصر. باي باي.